القسيس بناء على حاجة، وأنا بحكي عن حالي. أنا دخلت في مركز السبيل لأنه كان في حاجة، وهلأ بدي أشرح إيش هي الحاجة. إحنا لما صار الاحتلال سنة 48 كنا بحيفا وهربنا، نص العيلة راحوا على لبنان لأنه في عنا جنود في لبنان، والنص جينا هون على الناصر. وأنا صرت فصراوية، كان عمري 12 سنة، ما تفكرونيش صغيرة، تقدروا تعملوا شوية حساب هلا انت. المهم إنه مثلا في ناس كثير بيقولوا لي طب شو يعني انتوا جبتوا لاهوت جديد؟ ابدا ابدا، زي ما حكى القسيس بيقولوا لي احنا بنقرا الانجيل وخلص، يعني فيش لزوم لكل هاي الفلسفه اللي انتوا عمالكم بتعملوها. لكن في سنه 48 حصل شيء. هلا لما احنا بنستعمل كلمه لاهوت بالانجليزي ثيولوجي، عم نحكي ثيو عن الله، ولاهوت هي الكلام او المعرفه. فاللاهوت هو اللي بيقود الانسان زي جسر، بيقود الإنسان إلى معرفة الله شيئا فشيئا. إحنا مش ممكن نقدر نعرف الله كامل لأنه إحنا بشر والله إله، فإحنا مش ممكن نوصل. بس الواحد بيحب يضل يتقدم حتى إذا بدنا نمشي على مشيئة الله لازم نعرفه أكثر. فأنا بالنسبة لي بتذكر كنت 48 كأنه هذا الجسر انكسر. أنا بقول ليش انكسر، وإحنا المسيحيين الفلسطينيين وقعنا بالشوك، لا عدنا نقدر نمشي لقدام باللاهوت تبعنا، ولا عدنا نقدر نرجع لورا. ليش؟ لأنه كل العالم المسيحي كان يبرر احتلال إسرائيل أو أخذان إسرائيل للأرض بناء على الدين، بناء على الكتاب المقدس، بسبب قراءة كانت سائدة في ذاك الوقت وما زالت سائدة، ولكن بسبب لاهوت التحرر وبسبب الناس اللي عندهم الجرأة انهم يحكوا، بلش المشهد اللاهوتي المسيحي في العالم يتغير. ولو بتعرفوا قديش في فضل بواسطة القسيس نعيم واللاهوت اللي هو باجتهاده وببحثه طوروا بمساعدة هيئة الإدارة في السبيل، قدرنا نغير إلى حد بعيد المشهد اللاهوتي في العالم. هلا ليش مهم نغير المشهد اللاهوتي المسيحي؟ أنا عمال بحكي مهم لأن كل زعماء العالم اللي يسمى مسيحي، أمريكا، أوروبا، أمريكا اللاتينية، المحلات الكثير اللي هي تسمى بلاد مسيحية، القرار اللي بياخدوه قرار المصير مصيرنا إحنا مبني بوعي أو بدون وعي على قراءتهم للكتاب المقدس، هذا بدون شك. ولليوم هدول الجماعة اسمهم المسيحيين الصهيونيين اللي بيآمنوا إنه مجيء إسرائيل لهاي البلاد ولسه عمال بيجوا المهاجرين هي تتم لمشيئة الله، وهي فيها نبوءات في الكتاب المقدس هلا عمالة بتتم هاي النبوءات. في كثير ناس لسه بيعتقدوا إنه هذا مضبوط، وكل رؤساء الولايات المتحدة بقدر أسميهم واحد استندوا إلى الكتاب المقدس، إما في الحروب أو في القرارات أو في المصير في مصائرنا إحنا أو في الأمم المتحدة بسبب قراءة خاطئة للكتاب المقدس. فلما أنا بقول انكسر الجسر، لأنه لما إحنا صرنا لاجئين، بتذكر أمي كانت تقول لي وأهلنا كمان إنه هاي إرادة الله، يعني إحنا حظنا سيء ولكن لازم نقبل إرادة الله. وكانت تقولنا إحنا الولاد الصغار إنه كل يوم بنقول لتكن مشيئتك، ولما مشيئة الله بتحصل إحنا بنرفضها كنا نخاف. لا، إحنا بدنا نمشي مع مشيئة الله. لكن في سؤال كبير، ليش مشيئة الله ضدنا؟ ليش الله بيريد إلنا هذا اللي حصلنا، هذا المصير؟ ليش الله بيميز شعب عن شعب ثاني؟ كان في هالقد أسئلة كثير اللي ما كانش في لها أجوبة. والكنيسة بذاك الوقت كلنا انتوا هون في الناصر بنعرف قديش الكنيسة ساعدت فتحت ابوابها ودخلت اللاجئين اسلام ومسيحيين، وصار يجينا بالات الاواعي المستعمله من برا وبالات الاكل. الكنيسة ساعدت، لكن ما ساعدت انها تجاوب الاسئله اللاهوتيه اللي الناس كانت عم تسالها. وفي كثير ناس ابتعدوا عن الكنيسه بسبب انه مش قادرين نفهم ليش الله سبحانه وتعالى بيريد إلنا هذا المصير. والعالم الغربي كله ما كانش مهتم بمصيرنا، كانوا يساعدونا زي مساعدات يعني ماليه ومساعدات اكل ومساعدات، لكن ما حدا اهتم انه يشوف ليش حصل اللي حصل بالشعب الفلسطيني، وليش لازم هذا الظلم يحل بالشعب الفلسطيني. الانسان الوحيد اللي اهتم انه يجاوب الاسئله اللاهوتيه هو القسيس نعيم.
ما حدا قبله. ليش؟ لأن الكنيسة كانت بلشانة بحاجاتنا الجسدية، بدنا سقف فوق راسنا، بدنا لقمة بتمنا، بدنا كساء يكسينا، بدنا مأوى، بدنا شغل، بدنا نعيش. ولكن القسيس نعيم لما رجع من بعد تعليمه في الولايات المتحدة شاف إنه في ناس كتير مبتعدين عن الكنيسة بسبب إنه عندهم أسئلة وفيش حدا يجاوب هاي الأسئلة. فهو أخذ إجازة وقت وراح على الولايات المتحدة وقرأ الكتاب المقدس بعيون فلسطينية، وهذا عمل كل الفرق. صار يلاحظ المحلات اللي بمعرفتنا لله مش ممكن تكون. الله مش إله عنف ولا إله انتقام ولا إله ظلم. الله إله محبة، إله عدل، إله مساواة. وهذا كله صار يطلعه من الكتاب المقدس بعهدين، العهد القديم والعهد الجديد. القصة طويلة ولكن أنا بدي أختصر. هلا لاهوت التحرر ما بديش أنا، هو اسمه لاهوت التحرر الفلسطيني. إحنا اللاهوت اللي عمال نحكي عنه مش فلسطيني بمعنى قومية، فلسطيني لأنه نبع من الحالة الفلسطينية. في لاهوت التحرر تبع جنوب أمريكا، هو لاهوت التحرر الجنوب أمريكي. في لاهوت تحرر جنوب أفريقيا، هناك لاهوت التحرر. هلا نحكي ليش في عندهم في لاهوت تحرر للمرأة. كل لاهوت تحرر أخذ الاسم تبعه من الحالة اللي نبع منها. فإحنا ما بنقولش فلسطيني على أساس إنه مش أردني ولا مصري ولا مش عارفة إيه، لا، فلسطيني لأنه الحالة الفلسطينية الحسنة الوحيدة أنا يمكن بقول من الحالة الفلسطينية اللي حصلت إنه قدرنا نقرأ الكتاب المقدس بعيون فلسطينية ويطلع منها هالجوهر. هذا الجوهر اللي حقيقة عم بيغير المسرح أو المشهد اللاهوتي في العالم. هلا هذا من أهم إنجازات لاهوت التحرر الفلسطيني. وإحنا لأنه في أصدقاء السبيل في كل العالم، في حوالي 10,000 اللي مسجلين هذول أصدقاء السبيل، وبنعرف قديش تغيروا، قديش تحولوا من طريقة قراءة الكتاب المقدس اللي كانوا يقرأوها بالأول للقراءة الجديدة بناء على اللاهوت الفلسطيني اللي عم بيطلع منهم. كل عمرنا إحنا المسيحيين الفلسطينيين نستورد نتلقى اللاهوت المهيمن. الهيمنة هي مش بس هيمنة سياسية ولا بس هيمنة اقتصادية ولا هيمنة ثقافية، هذا اللي بيجيبه الاستعمار، لكن أيضا هيمنة لاهوتية. وإحنا كان مسيطر علينا أيام الإنجليز وقبلها ومن بعدها الهيمنة اللاهوتية الأجنبية، لأنه ما كانش في عندنا لاهوت فلسطيني. فاللي عنده لاهوت التحرر الفلسطيني إنه بلشنا نصدر الفكر اللاهوتي، صار يطلع من عنا ويأثر على المشهد العالمي. نقلبت الآية، بدل ما إحنا نستلم الفكر اللاهوتي من أمريكا ومن بريطانيا، خصوصا من بريطانيا بسبب الانتداب البريطاني، من فرنسا، من إيطاليا، من كل هاي المحلات، بلشنا إحنا نصدر لاهوت، نبعث الفكر اللاهوتي لبرا، وحقيقة عمل تأثير. هلا في مؤتمراتنا السبيل صرنا عاملين 9 مؤتمرات، وبيجينا لاهوتيين وسياسيين ومحامين من برا ونشطاء لحقوق الإنسان. كل هدول بيرجعوا كل واحد هالقد بنشر اللي شافوه واللي سمعوه، وطريقة قراءتنا للكتاب المقدس برا صار في تحول كبير بين الناس وبين الكنائس برا، لدرجة إنه هلا صاروا أنشط منا بالدفاع عن قضيتنا. فهذا كان أكبر عمل من إنجاز لاهوت التحرر الفلسطيني، اللي يمكن هون في البلاد تأثيره أقل ملموس، مش ملموس قد ما هو ملموس برا، لكن بكل أنحاء العالم صار ينحط على بالتساوي مع اللاهوت اللي موجود في أوروبا. وكليات اللاهوت فيها كورسات، يعني إحنا عم نعمل محاضرة هلا أكم من دقيقة، لكن في كليات اللاهوت برا صار ينحط على المنهج ويدرس لكورس كامل لاهوت التحرر الفلسطيني. هلا في كثير ناس بيقولوا إنه هذا سياسي، أنتوا عم تدخلوا بالسياسي. شوفوا كيف إحنا أبدا مش عم ندخل بالسياسي، لكن بضرورة حياتنا مجبور الواحد يتطرق إلى مثلا كلمة الحق والعدل. هذه سياسي، العدل العدالة، لكن بذات الوقت قيمة دينية،
كلمة المساواة، انتوا هون بهاي البلاد قديش احنا نسعى وراء المساواة، صار على رأس أهمياتنا وأولوياتنا المساواة. هاي كلمة سياسية لكنها قيمة دينية. نحكي عن السلام، السلام سياسي، السلام والحرب سياسي، لكن هدول السلام كمان قيمة دينية. الصلح والمصالحة كمان هي قيمة دينية. الاقتصاد، حتى الاقتصاد ندخل مش بس بعالم الاقتصاد، كمان هي قيمة دينية. فلما بيكون الإنسان محور اللي احنا عم نشتغل له، هون احنا بندخل في السياسة بتأثر على الإنسان، ولكن غالبا بتأثر بطريقة سلبية، والدين يعمل لخير الإنسان، فالإنسان هو العامل المشترك بين السياسة والدين. لابد انه نتدخل بالسياسي لصالح الإنسان. هلا كيف نشأ كلمة لاهوت التحرر؟ مش ما طلعتش من عندنا من فلسطين، طلعت من جنوب أمريكا، من سان سلفادور، من البرازيل، من الأرجنتين، محل ما هو البابا فرانسيس. هلا ليش هو ميال جدا وبنلاقي تعاليمه كلها لاهوت التحرر؟ لأنه هو نشأ في الأرجنتين وبيعرف ايش معنات الفقر. هلا في امريكا الجنوبيه اساس لاهوت التحرر اللي هو نبع هاي الكلمه التسميه نبعت من جنوب امريكا بسبب الفقر، مش بسبب الظلم زينا احنا، مش بسبب التفرقه العنصريه زي جنوب افريقيا، مش بسبب وضع المراه، مش في اسباب كثيره للاهوت التحرر. هو نبع بسبب الفقر اللي احنا ما بنعرفه. احنا في عندنا فقراء بس ما في عندنا فقراء زي ما موجود بجنوب أمريكا اللي هو عدم. وكانت الكنيسة تقريبا منفصلة عن وضع الناس لحديث ما بيجوا يلاحظوا الخوارني والأسس إنه إحنا شو عم نعمل؟ بنكرز بالإنجيل وبنصلي للفقراء وبنعطيهم حسنات وبنكفي هذا وبنطعم هذا، لكن ولا حدا فينا عم يسأل ليش هدول الفقراء فقراء، ولا حدا عم يتحدى النظام الاقتصادي الظالم، مش بس ظالم، اللي مص دم الشعب. لحد ما أكم من خوري من الكنيسة الكاثوليكية وعيوا إنه شو الإفادة إذا كان إحنا بنوعظ بالإنجيل ليل ونهار وبنصلي ليل ونهار وبنعطي القربان وبنعطي الشركة ليل ونهار، ولكن الفقير عم بيضل فقير. ومثل واحد أنا بدي أعطي عن المطران أوسكار روميرو، أكيد فيكم سامعين عنه، من سان سلفادور. المطران أوسكار روميرو سأل هذا السؤال، قال ليش لما أنا بطعم الفقراء بسموني قديس، بكون قديس، لما أنا بسأل ليش الفقراء فقراء بسموني شيوعي. كان وقت الشيوعي كأنها مسبة، خصوصا في الكنيسة بذاك الوقت كأنها مسبة. لما بطعم الفقير بسموني قديس، لما بسأل ليش هذا الفقير فقير بسموني شيوعي. وهذا المطران أوسكار روميرو انقتل على المذبح، انقتل بنص الكنيسة وهو رافع القربان عم بيقدس. طخوه رجال النظام اللي كانوا ماصين دم الشعب. من هناك طلع لاهوت التحرر، بس ما كانش لاهوت التحرر فلسطيني. بعدين في جنوب افريقيا طلع لاهوت التحرر بسبب التفرقة العنصرية، وهناك الكنيسة وعيت عفرت غفلة. وسنة 80 سنة 85 كتبوا وثيقة كايروس من جنوب افريقيا اللي الكهنة ذاتهم يتحدوا الكنيسة، إذا أنتم كل نهار تصلوا مثلا لهدول السود لهدول المظلومين مش رح ينفع. إذا أنتم بتعملوا إشي فعلا لحديث ما تنهوا النظام العنصري، ساعتها إحنا بنكون من أتباع المسيح. إحنا عندنا لاهوت التحرر بيجي بسبب الظلم، بسبب القمع، بسبب اللي حصل، بسبب التهجير، بسبب اللي حصل إلنا باسم الدين. هذا كله حصل. فإحنا طلعنا نسميه لاهوت التحرر فلسطيني، مش تعصب لفلسطين، لأنه نشأ من الحرب الفلسطيني. وإذا هذا زي ما حكى القسيس في الدين المسيحي بنعتقد إنه المسيح إله كامل وإنسان كامل. وفي الصلاة في الكنيسة وفي الليترجيات كثير في تركيز أكثر على إلهية المسيح. عشان ذكر في الانتفاضة الأولى لما الناس كانت تيجي على الكنيسة كل واحد جايب همه، هذا انحبس ابني، هذا راحت أرضي، هذا انهدم بيتي، هذا اتشردت عيلتي. كانوا يجيبوا همومهم ونقرأ الكتاب المقدس، والقسيس كان يوعظ بالكنيسة ونطلع نجتمع مع بعض. أنا كنت واحدة من هدول. هذا اللي وقتها جذبني لأني كان عندي أسئلة، وهذا الوضع أجاب على الأسئلة اللي عندي. كنا نقرأ الكتاب المقدس على ضوء
التجربة اللي مر فيها الشعب الفلسطيني، نطلع ايش الكتاب بيقولنا. ساعتها صارت انظارنا مسلطة اكثر على المسيح الانسان. هو عاش مثلنا، ولد في هاي البلاد وعاش 33 سنة في هاي البلاد، وعاش تحت الاحتلال الروماني، وعاش تحت الظلم، وشاف المساكين، وعاش بين الناس الفقراء، ما كانش عنده محل يحط راسه. الانجيل بيقولنا المسيح ما كانش عنده ثوبين، ما كانش عنده لقمتين، ما كانش يعرف هذيك الليله وين بده يبات، ولكن عمره ما سكت في وجه الظلم، ولا مره ما يضل ساكت قدام الظالم. اكثر كلمه كان يستعملها طبعا كان يحكي عن المحبه، ولكن كان يقول ايها المرائين، كان بوجه الإنسان. فزي ما بنقول كان يحكي كلمة الحق في وجه القوة. بالوقت اللي لحد ما طلع له التحرر كانت الكنيسة تصمت. هذا أكبر عيب، كان أكبر عيب لسه موجود، إنه نصمت في وجه الظلم. هلا زي ما أنا قلت هذه مش سياسة اللي إحنا داخلين فيها، ولكن إذا اتباع المسيح بده يقودنا، إذا إحنا بناخذ مثال المسيح، إذا بده يقودنا للمقاومة رح نقاوم السلمية. احنا مركز السبيل اساسه وعماده بالمقاومه السلميه، فيش عندنا عنف، لان المسيح ما كانش عنيف، ولا مره مع المسيح استعمل العنف. فاذا كان احنا اتباعنا للمسيح بده يقودنا للمقاومه السلميه، احنا ورا المقاومه السلميه. اذا بده يقودنا للمقاطعه، احنا نروح للمقاطعه. اذا اتباع المسيح بده يقودنا لرفع صوتنا في وجه الظلم، احنا رح نرفع صوتنا في وجه الظلم. هلا نقدرش يعني ممكن بكم من دقيقة نقدر نحكي عن كل هذا اللاهوت. القسيس كتب كتابين حقيقة غيروا العالم، غيروا المشهد اللاهوتي يدرس. هذول الكتابين اللي انكتبوا بالانجليزي لانه احنا ظلمنا جاي من هناك، وجاي من القراءة الخاطئة للكتاب المقدس. هذول الكتب الاثنين فيهم تاريخ، بيحكي عن هجرته من بيسان، بيحكي عن اللاجئين الفلسطينيين، بيحكي عن التجربة اللي مر فيها، لكن بعدين بيحكي لاهوت، وبيبدأ يجاوب الأسئلة اللاهوتية اللي عند الإنسان. ما هي طبيعة الله؟ هل هو محابي بيحب شعب أكثر من شعب؟ لاحظوا شعب الله المختار. هل هو يعطي أرض لناس بياخذها من ناس ثانيين، بيهجر الناس؟ هل الله مش هامه ايش حصل للمظلومين اذا كان الشعب الفلسطيني او الفقراء او محل ما في تفرقه؟ فبلش القسيس نعيم من الكتاب ياخذ الجواب. والكتاب المقدس زي ما البعض بيقول بيصلح نفسه، مرات بيحكي عن الله كعنيف او منتقم، حاشا ان يكون، فالجواب برضه موجود في الكتاب. هلا بدي اجرب قد ما بقدر اني اختصر لانه نخلي مجال للاسئله. ايام ما المسيح كان عايش تحت الحكم الروماني، المشهد السياسي او المشهد اللي كان حواليه كثير شبيه باللي موجود اليوم. كان في احزاب زي ما اليوم في احزاب، كان في احزاب يمينيه، كان في احزاب يساريه، كان في احزاب تستعمل العنف، كان في احزاب تهرب تتخبى. فكان في 4 احزاب اللي حددها القسيس نعيم بكتابه. مثلا كان في الغيورين اللي هي المكابيين. الغيورين ازاي مش الغيورين؟ هذول المكابيين كيف نمشي هون احنا، كيف نسوق بالبلاد؟ المكابيين مكا ضربة، سلاح، قوة، عنف. هذول كان في منهم برضه متطرفين مثل داعش اليوم، كان في متطرفين اللي كانوا يؤذوا، كانوا يستعملوا الأسد. هاي كانت فئة من الناس، هذول كانوا حزب المكابيين اللي آمنوا بالسلاح الكفاح المسلح، اليوم اسمه الكفاح المسلح. كان في فئة ثانية اللي هربوا اسمهم الأسيين، بعرفش كان في إذن بالعربي أسيين. هدول قالوا ما لنا هالشغلة. هلا لاحظوا كيف في بيناتنا ناس مثل هدول، احنا بدنا نروح على جنب، لا بدنا نتدخل بالسياسة ولا بدنا نعرف شو اللي بيصير، يتخلوا عن العالم. هدول في قمران موجودين. نعم في حد عم يقول المهم انه هدول هربوا، واحنا في عندنا ناس بهربوا، راحوا قعدوا على جنب وصاروا ينسخوا عندهم مخطوطات وعايشين بينات بعض، ما يتدخلوش بالاحتلال الروماني او بايش اللي عمال بيصير. هاي فئه ثانيه
الأحزاب هذول. كان في فئة الصدوقيين، هذول كانوا رؤساء الهيكل لهذا، بس ما كانوش أمينين لخدمتهم للكنس. وكان في الهيروديسيين اللي كانوا زي ما نقول متعاونين، اليوم عندنا متعاونين. وكان في الفريسيين لا شيء نسمع عنهم، هذول كانوا المتزمتين دينيا، يعني ماشيين حسب شريعة موسى على التك وركي، لا بالضوء يوم السبت ولا مش عارف ايه، يعني تماما ماشيين حسب شريعة موسى، وبيعتقدوا انه احنا بس اللي مرضي علينا، احنا بس اللي الله بيحبنا والباقي كلهم خاطئين. نلاحظ او القسيس نعيم بكتابه بيعطي هاي الملاحظة كثير مهمة، انه المسيح ما كان منتمي ولا لأي حزب من هدول. كمان بحدد القسيس نعيم بكتابه اللي صار هدول عمادة مركز السبيل. هلا بدي أعيد هدول، شوفوا قديش مهمين. من ركائز مركز السبيل هو الإيجابي على الأحزاب الأربعة هدول اللي اليوم إحنا موجود مثلهم. بيقول القسيس نعيم، أشوف وين كتبتها، ماذا علمنا؟ هو ما علمناش، علمنا كثير إشي بأقواله، والمسيح علمنا كثير إشي بأفعاله، والمسيح علمنا كثير إشي بأمثاله، ولكن علمنا إشي استخلصناها من كلامه ومن حياته ومن أمثاله. علمنا أن نقف مع الحق والعدل دون أن نستل السيف، أن نقف مع الحق والعدل دون أن نستل السيف بالطرق اللاعنصية. علمنا أن نترفع عن طرق هذا العالم، طرق خبيثة مرات، طرق محتالة مرات، طرق كاذبة، طرق بتقودنا للشر مرات. علمنا أن نترفع عن طرق هذا العالم دون أن نتخلى عن الفقير والمظلوم، زي ما عنده القسيم اللي راحوا عجلة، هو ما تخلى، هو ترفع عن طرق العالم الشريري، لكن ما تخلى عن الفقير والمظلوم، وقف مع الفقير والمظلوم والمقموع. إيش كمان علمنا؟ هن 4 أشياء. أن نبحث، هذه شوي صعبة بس أنا بتجربتي بحياتي لقيتها مهمة جدا وحصلت معي. أن نبحث عن موضع إنسانية الظالم. إحنا بنشوف الجيش لابسين البدلة الجيش وحاملين السلاح اللي حقيقة مخيف. إحنا بطلنا نشوف إلا هدول. أنا ساكنة بالقدس وسكنت في رام الله وسكنت في نابلس لأنه إحنا بيت قسيس، وسكنت في حيفا وسكنت في الناصري وهربت من حيفا. فأنا مر علي كل هاي، كنت إسرائيلية وراحت هويتي وصرت ضفاوية ممنوع أتحرك وراحت كل حقوقي، ورحت على رام الله بالانتفاضة الأولى والانتفاضة الثانية، وربيت 4 أولاد بهذا العنف بهذا الظلم. والله يرحمه القسيس خليل، أنا إلى جانبه نجرب نعلم تعاليم بالبيت اللي برا ما كانتش تمشي، إنه لا ترموا حجار ولا تعملوا هيك، كان بنفعش كان وقتها العنف اللي موجود. ولكن مرات وحصلت معي، إذا الواحد بتطلع وراء اليونيفورم هذا ممكن يلاقي الإنسانية هناك. فالمسيح علمنا أن نبحث عن موضع إنسانية الظالم. شوفوا إيش الكلام، دون أن نسترضيه أو نتواطأ معه، دون أن نسترضيه أو نتواطأ معه. هذا اليوم بيحصل كثير. والرابعة والأخيرة هي أن نكون أوفياء لإيماننا وعقيدتنا مهما كانت، مسيحية، مسلمة، يهودية، مهما كانت عقيدتنا، أن نكون أوفياء لإيماننا وعقيدتنا دون التعصب أو التمسك بالإيمان المتزمت والضيق زي الفريسيين. فهو أعطى جواب لل4 أحزاب هدول بأسلوبه للمسيح، وهدول من ركائز مركز السبيل. هلا بدي كمان أحكي إشي قليل وأخلص، لأنه أنا طلعوا ليش قبل تعرفوا أنا كان لازم أبدأ بهذا. إحنا في عنا لمركز السبيل تعريف، يعني من نحن. في عنا رسالة اسمها رسالة السبيل اللي بنحطها على كل مجلة، هاي المجلة السبيل بالعربي هلا هي متوقفة، بس إن الله راد بترجع. وكانت سام يهوري اللي موجودة معنا هي مسؤولة عن هاي. وفي عنا بالإنجليزي مجلة اسمها الكورنر ستون، كمان هاي بتطلع لباقي العالم كلياته. في عنا رسالة السبيل بالإنجليزي اسمها purpose statement، يعني القصد، رسالة القصد. بدي بس هقرأ لكم إياها لأنه هي بتلخص كل إشي عنا، هي تعريفنا. بتقول
السبيل حركة لاهوت مسكونية. مسكونية بمعنى انها من كل الطوائف، مش مسكونية من المسكونة، لا، مسكونية يعني من كل الطوائف. شعبية. شعبية ليش؟ اللاهوت اللي كنا نعرفه من زمان بيجي من فوق، من الكنيسة، من المصران، من البطرك، من الكهنة، والشعب بتلقاه بدون أي تعليق، بدون أي اتجاه، بدون أي تساؤل. حركة اللاهوت هي نابعة من الشعب. الشعب ما بيكتب لاهوت، لكن الشعب بيفرجينا الأعراض، إيش اللي عم بيعاني منه، الأعراض والأسئلة والألم. اللاهوتي بيستخلصوا من الشعب، لكن بيحطوا بكلام لاهوتي. إحنا ما بنعرف نحكي كلام لاهوتي لأنه إحنا مش دارسين لاهوت، لكن إحنا لما القسيس بيحكي مع الشعب أو الخوري بيحكي مع الشعب بيعرف من إيش عم بيعاني الشعب. فالأعراض زي الطبيب اللي بيفحص المريض، بياخذ الأعراض، بيشخص المرض وبيعطي الدواء. نفس الشيء لاهوتي، بيشوف إيش أعراض ألم الشعب، حياة الشعب، بيستخلصها، بيحطها بكلام لاهوتي وبيعطي الجواب من الكتاب. فإذا شعبية يعني بالإنجليزي بنقول جراس روت، نابعة من تحت من الشعب، متأثرة الجذور بين المسيحيين في الأراضي المقدسة، ومستوحاة من حياة وتعاليم السيد المسيح. يسعى السبيل إلى تشجيع الوحدة المسيحية وتعميق جذور الإيمان بحيث يكون مرتبطا بواقع الإنسان. هذا هو التحرر، مرتبطا بواقع الإنسان. لو بشرنا أو علمنا أو قرأنا الإنجيل ليل نهار وما كانش هذا الكلام بيحاكي شؤون الشعب، بيحاكي مشاكل الشعب، فهو ليس إنجيلا. لأنه معنى كلمة إنجيل الأخبار السارة. وين الأخبار السارة لما إحنا بس نصلي للفقير وبس نعطيه حسنة، ما بنساعدوش يطلع من هالمصيدة، من هالبؤرة اللي هو عايش فيها ويبطل فقير. فإحنا هون بنقول مرتبطا بواقع الإنسان. ما بينفعش يكون اللاهوت والصلاة هون والإنسان تحت مش عمال ياخذ جوابات، لا يحاكيه هذا الكلام. فإذا مرتبطا بواقع الإنسان، كما يعمل على تعميق الانتماء للشعب الواحد. إحنا عرب، إحنا فلسطينيين، شعب واحد، شعب واحد، مش لازم نسمح لأي حدا إنه يفرقنا. للشعب الواحد بتعدديته الطبيعية، بتعدديته الطبيعية ماضيا وحاضرا ومستقبلا. من أهم ركائز عمل السبيل تطوير روحانية قائمة على العدل والسلام واللاعنف والتحرر والمصالحة بين أبناء القوميات والأديان المختلفة. هذا ويعمل مركز السبيل على توعية المجتمع الدولي. هنا إحنا إلنا دور حقيقة كبير، توعية المجتمع الدولي لقضية وهموم الشعب الفلسطيني عامة، كما ويحث الأفراد والمجموعات من كل أنحاء المسكونة على الصلاة والسعي. مش بس الصلاة، لاحظوا الصلاة والسعي، هاتوا نفس التحرر، صلاة وعمل. الصلاة والسعي لتحقيق سلام شامل ودائم في الشرق الأوسط مبني على الحق والعدل والشرعية الدولية. هذا هو السبيل. وبالإنجليزي كمان الرسالة بكلمات كتير حلوة، بس بدي أشوف إذا كان في عندي إشي مهم نقصه وبعدين بدنا نفتحها للأسئلة والأجوبة. أنا يعني أنا حاطة بس رؤوس أقلام، بقول إنه الفكر اللاهوتي وحده لا يكفي، يجب أن يكون مقرونا بالعمل لكي يتحرر الناس من عبء الظلم الواقع عليهم. هذا ليس تدخلا بالسياسة، وبعدين بحكي عن الكلمات اللي احنا نعتبرها سياسي لكنها قيم دينية. شكرا لكم على الاستماع.